عسلامة، أنا أحمد ضياء العبيدي، membre في SAT Presse. معايا les membres تاع SAT Presse. حبينا نعرفوا الراي نتاع جماعة ال MPI وال CBA جدد اللي جايين لل fac على ال fac، وناخذوا معناها شنو هي l'expérience تاعهم في الجمعة الأولى. هاي نمشي. INSAT كيفاش كنت تتوقعها قبل ما تجي في ثلاث كلمات، وكيفاش ال réalité اللي لقيتها فيها؟ نتوقع برشا جو، برشا كلوبات، وقرايه plus ou moins مش صعيبة برشا. Réalité قرايه صعيبة على الاخر، خاصة cours. الحقيقة ما فماش différence كبيرة ما بين expectation versus reality، أما توقعتها معناها باش تكون أجدد شوي. INSAT نعرفها هي أحسن fac في تونس الكل، من الفاكولتيات الكل. في التوجيه حكاو لي في بالي كل شيء اللي rythme كاسح ولازم معناها تقرا بالكدا باش تنجح. هذيك هي ال expectation تاعي كيف ال réalité. ال expectations انها قالوا لي انها اقوى fac بتاع هندسة في البلاد. Bon، في جمعه ونص ما تنجمش تحكم est-ce que ايوه ولا لا، اما الشيء اللي نقرا فيه بدا يعجبني معناها. قبل سمعت اللي هي fac impressionnante وفيها vie associative طيارة، وهي école كبيرة نتاع ingénieur. لقيت العباد محليهم، واما الحق ما حسيتش اللي فما vie associative till the moment، خاطر ما زلت ما عرفتش les clubs وجو هذاك. ما كانتش ال choix الاول نتاعي، حطيتها troisième choix، ما كنتش نستنى فيها الحقيقة. جيت نهار الاول اي واحد نساله عليها يقول لي طيارة على الاخر. شنو اخيب حاجة واحسن حاجة تعرضتي لها في الجمعة اللي فاتت كي جيتي لل fac؟ اخيب حاجة انه احنا جينا وما قرينا حتى شيء، قعدت نجي لهنا نعدي نهار كامل ونروح. اما الحاجة الباهيه انه احنا نجمنا ندور وعملنا جو. اول جمعه كنت تدخل ال fac ما فاهم شيء، احسن حاجة تلقى شكون تسال. احسن حاجة هو الجو نتاع ال INSAT. واخيب حاجة اللي مانيش فاهمين رواحنا est-ce que نقراو en ligne ولا présentiel، حتى les profs même pas جاو الجمعة. Bon، اول جمعه عجبتني l'architecture، عجبوني les clubs plutôt، les amphis مزيانين. اما اخيب حاجة الحقيقة ضعت، و les toilettes ما عجبونيش. أخيب حاجة هي كيف خديت l'emploi، تصدمت فيه بصراحة. معبي برشا على الآخر. نعطيني من 0 حتى 100% كيفاش كانت الدرجة نتاع ال encadrement نتاعك وقت جيتي لل fac؟ Est-ce que بقيتي وحدك تضيع والا فما شكون وراك ثنيه، ولا معناها فاهمك ال système كيفاش هون؟ 90% ça va، لقيت شكون وعرفته parmi العباد هذوما هو انت. نجم نقول 80%. Binôme ي déjà deuxième فسر لي برشا حكايات في ال fac. الحقيقة باش نقول لك 0%، خاطر ما لقينا حتى حد. احنا جماعة MPI نتاع ال foyer جينا مع بعضنا، ضعنا في ال lycée، ضعنا. الشنقه مع جماعة خلاف. 0%، زعما ما جاني حتى حد، ما كلمني حتى حد. ما شاء الله. مشيت درت وحدي، يعني فما 10% جيتني انت مرة وريتني شوية هكا. ياسر العباد gentils، فما ياسر عباد قيديوني. يعني صار لك encadrement. اعطينا pourcentage. وانت منهم يعني. اول مرة ندخل هكا وحدي، اللي درتها الكل وحدي. من بعد لي ال fac كل درناها مع بعضنا entre amis وكل شيء، ومن بعد لي surtout مشيت لل club نتاع les trois E local نتاعهم، حكاو معنا برشا، ils sont très sympas. الاول بالطبيعة ضاعت، من الاول ضاعت تغلت، اما الحق سالت جاوبوني، الحق فرحوا فيا. كيفاش تتوقع القراية نتاعك في توا مع ال pandémie؟ Bon، هو حسب رايي انا نرى انه ال présentiel plus efficace معناها للاستيعاب، اما باش يكون risqué. Donc كان فما امكانية انه des matières نقراوهم en ligne، les matières de base نحضروا لهم مش مشكل، اما ب nombre يخول لك ان يكون فما تباعد. نتصور الاكثرية présentiel، puisque احنا première année معناتها، خاطر مازلنا ما نعرفوا، مازلنا جدد ما نعرفوش معناتها ال système بالكدا، اما نتصور فما شوية زاده en ligne. توا الحق نتاع ربي احنا je crois انه déjà بعد ما حطونا وخلطونا وعملوا لنا توا ولا قال لك عملوا conseil scientifique وكل يحبوا يقسموا les amphis. مثلا les matières français، anglais، économique، الحكايات هذوك ينجموا يعملوا معناها en ligne، اسهل لنا لان احنا déjà انا حاجة اللي ريتها فما برشا عباد ما يلبسوش les bavettes في l'amphi، الا ما ال prof يقول لهم. انا نحيتها توا خذني لبرا، ما كنت نبدا في espace مسكره معناها نلبس ال bavette. هاي ما تدورش لبرا. هاي ليزيني عاد. شنو هي الكلوبات اللي عندك فكرة عليهم؟ Robotics و IEEE. I3E. I3E. باش شنو تعرف عليهم؟ ما نعرف شيء. نعرف اللي INSAT فيها احسن des clubs في تونس. سمعت انه فما ميول لنا. Model United Nations. هاي. ماذا بيا ندخل؟ برشا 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 déjà انت حايره. اما surtout I3E، Enactus، l'INSAT Presse زاده، خاطر نحب نكتب. شنو اكثر événement وصل له l'entourage نتاعك وعرفتيه؟ ديما نسمع بال formation تاع Sécurinet و les événements تاع aérobotique. فما Aéro Day فازا هكا، هذه قبل ديما نسمع فيها معناها، حتى في les radios وفي اليوتيوب ديما نشوفها. فما مقولات معروفين في ال fac نحب نقولهم لك وانت تقول لي معناها est-ce que تعرفهم ولا لا. Il suffit d'intégrer. سمعتيش جملة؟ Électrostatique دخلت تقرا؟ دخلت. ما قريتش prof؟ دخلت تقرا، ما قالهاش ال prof prof نا خايب تاع l'électrostatique. Vous êtes des ingénieurs. هذه apparemment الرخ يقولها ولا لا؟ هما كلهم يقولوها. CBA، coiffure beauté appliquée. Bon، سمعت بها وريتها الحقيقة. L'MPI، mission presque impossible. سمعت بها؟ ما سمعتش بها، ما حسب ما نشوف بديت نفهمها. Vous êtes des ingénieurs. Vous allez pleurer. لا، ان شاء الله لا. CBA، chômage bien assuré. سمعتها في ال interview اللي قبلي. CBA، coiffure beauté appliquée. محلانا هيك. CBA، coiffure beauté appliquée. هذه سمعت بها، بنات CBA سمعت بهم. Vous êtes des ingénieurs. مازلت نستنى فيها. In this land we dreamt. Of course. محلاها. CBA، chômage bien assuré. اي هذه بالطبيعة معناتها سمعت بها، اول واحدة سمعت بها. خوفتك؟ الحقيقة اي، الحقيقة معناتها اي، معناتها ويسري برشا زيد يقولوا لي biologie تو باش تلقى معناتها خدمة بعد هاكم قاعدين في تونس وكل. كي تكون chômeur والا لا هو choix، خاطر كنتش تنجم تخدم البرا وما فماش كيما قالوا لنا les profs، ما فماش des chimistes و des biologistes يبقاو en chômage. En plus نجم تكون polyvalent، تعمل برشا حاجات. Vous êtes des ingénieurs. سمعتيها ولا؟ ما سمعتهاش، خاطر فما شكون يمشي technicien بعديك. CBA، chômage bien assuré. تبارك الله، vraiment يعطيكم الصحة، surtout زاد كعبة ال MPI ذيك mission presque impossible. بالنسبة لي انا هذا عباد يهزوا ينفضوا ما عندهم ما يعملوا، جاي يشدوا لقاو الكلمة هكا قالوا برا خلينا نعملوها ردوها تعني حاجة أخرى. من لازمك تعطيني رايك في اللي بعدها. CBA، coiffure beauté appliquée. Bon، انت هاك ترى فيا. CBA، bac lettres تاع l'INSAT. لا لا، ما سمعتيش. وخلي واحد يقولها لي ها. بست يتحفونا، شنو هي اسمك؟ فما واحد من الاساتذة نتاعكم يقول فيها، donc حضري روحك. توا في اخر حاجة باش نسالك، l'INSAT top ولا flop؟ كولا؟ Pour le moment top. مازلت ما نعرفش. الى حد اللحظة top. Top على الاخر. Top top. Top على الاخر. Top على الاخر. ويعطيك الصحة خاطر كنت معنا. عايش. هاي. اعطيني من 0% حتى ل 1% l'encadrement اللي جي، حتى ل 10 100% l'encadrement. Vous êtes des ingénieurs. Ingénieur دامت. وتعرف l'INSAT Presse؟ لا نعرف. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. See you around and don't forget, in this land we dreamed. Peace.